السلام عليكم ورحمة الله، كيف حالكم يا شباب؟ اليوم بمشيئة المولى حوريكم كيف نصحي البطاريات الميتة أو يسموها إعادة تهيئة ريكونديشن للبطاريات التعبانة اللي ما هي شغالة. طبعا البطاريات التعبانة كيف حتكون؟ بعد ما تشحنها حتلاقي إنه الفولت فيها وصل للفولت المطلوب، لكن أول ما تحط عليها لود أو تدخلها في الجهاز تلاقي اللود راح اختفى، توتالي اختفى. او تلاقيه تدريجيا نزل، صار له دروب على طول، دروب داون. ففي طريقه جدا بسيطه. طبعا هذه ليش بتصير الحركه دي؟ اي بطاريه لها ذاكره يسموها زيرو ميموري، عمليه زيرو ميموري. الميموري ده حقت البطاريه لما تسير نتيجه الاستخدام يعني استخدام وركن البطاريه لفتره طويله وعدم استخدامها يسبب المشكله دي. فممكن نعيد تهيئتها او نسوي لها ريكونديشن عن طريق فولتيه عاليه. الفولتيه العاليه على حسب القوانين المتبعه تكون دبل الجهد، يعني لو كان هذه 2 فولت تديها 4 او 5 فولت او 6 فولت ماكسيموم. لكن اليوم ان شاء الله انا حجرب معاكم بال 24. اوريدي انا جربتها على بطاريات زي ما انتم شايفين. البطاريات اللي هنا هذه اغلبها كلها صحيت ورجعت اشتغلت وفي الوركينج بوزيشن الان. فحنبدأ ببطارية. حوريكم البطارية هذه كم الفولتية اللي فيها، وحنشوف كيف ممكن نقدر نصحيها. طبعا حنحط فولت دي سي، حنقيس الموجب مع الموجب هنا، السالب هنا. كلها طبعا صلحتها ونظفتها. حاول تكون البطارية في وضع جيد. الآن البطارية 1.2 تمام. اول ما تحط عليها جهد، طبعا الجهد ممكن تحط مقاومه، تحط اي حاجه. انا طبعا عندي موتور دي سي موتور. الدي سي موتور ده ممكن تجيبه من اي طابعه، قديمه عندك، لا ترميها، يعني ممكن تستخدمها وتجيب الموتور ده. وعندك الاحمر هنا هو الموجب، دائما ركز الاحمر هو الموجب والازرق هو السالب، لانه هذا دي سي موتور، يعني يسموه دايركت كرنت، ما هو اي سي موتور، الترناتيف كرنت. ولازم يكون عندك برضو ميزان حرارة على اساس تشوف الحرارة اللي داخلة على البطارية بعد القياس، لانه هذه البطاريات خطيرة في اعادة التهيئة او في الريكونديشن. ممكن الله لا يقدر يصير لها انفجار او تنفجر او تنحرق، فلازم تاخذوا احتياطاتكم وتكونوا يعني ايش منتبهين. هنشبك حساس الحرارة، هنشوف بس الموجب مع الموجب والسالب مع السالب احتياطا. طبعا هذه ادتنا 1.7. ممكن نشوف هذه الثانية اللي ما هي شغالة هنا، اللي ماتت مننا. تمام. هذه عشان درجة الحرارة، بس نقيس الفولت هنا ثاني. هذا الفولت هنا 1.2، بس احنا هذه متأكدين منها انها ما هي شغالة. متأكدين برضو عندي كم بطارية ما هي شغالة، ممكن نجيب واحدة منهم هذول. هذه ما هي شغالة، ممكن تشتغل معاك تقيسها شغالة، لكن في أول ما تحط عليها جهد ما تشتغل. الآن هذه 1.1. هنشبك عليها الجهد، نشبك عليها الدي سي موتور. الدي سي موتور حيكون الموجب مع الموجب زي ما انتم شايفين، والسالب مع السالب. هنشبك السالب أول وبعدين نشبك الموجب، وحنشوف الموتور حيتحرك من هنا. هنشوف الموتور فين حيتحرك من هنا. طبعا أنا حاطه بس في ماسورة، ممكن تحطه في أي مكان تاني، يعني تحطها في اي حركه تاني، بس انه ايش يمسك معاك. الان شايفين يا شباب ما بيشتغل الموتور. تمام، موتور ما بيشتغل. وانت في الحركه هذه طبعا لو كانت بطاريه صحيحه هتلاقي الموتور اشتغل. مثلا ممكن اجيب لكم بطاريه صحيحه واوريكم الطريقه كيف. مثلا هذه بطاريه شغاله، هنحط الموجب مع الموجب وهنحط السالب مع السالب. لقيت الموتور اهو شغال. تمام. في ناحيه لما تقيس الفولت، اول ما تقيس الفولت بين الطرفين هتلاقي الفولتيه بهذا الشكل. بهذا الشكل، موجب مع الموجب، السالب مع السالب. حتى لو عكست ما هي مشكله، حيطلع لك في الملتيميتر موجب سالب. 1.2 ثابت، ما بيسوي له دروب، ما حينزل على طول. تمام.
بينما لو قارنا مع البطارية اللي ما هي شغالة، مثلا هذه البطارية فيها مشكلة الآن، طيب حنقارن كيف الفولت يصير له دروب داون على طول. فحنشبك الموجب برضو نفس الشيء مع الموجب، هذا الموجب هنا، وحنشبك السالب. اشتغل الموتور شوية بس ايه بحركة ضعيفة زي ما انتم شايفين، وعند عملية القياس حيصير ايش؟ شوفوا الفولتية بتنزل كيف؟ شايفين بسرعة رهيبة. هذا تقريبا بالملي فولت، يعني انت بتتكلم في، اظبط لك هنا بس عشان تشوفوها. يعني شايف الفولتية اللي طالعة؟ خلاص صار 1.2 0.1. فماتت البطارية، نزل الفولت دروب داون على طول. فممكن لو ما عندك دي سي موتور تجرب بمقاومة، تجرب بلمبة، بوات ايفر حاجة بتاخد 1.2 يعني. بس هي افضل شيء المواتير دي ممكن تحصلها في اي طابعة قديمة ما بتشتغل. الان حوريكم كيف عملية التهيئة. انا عندي بطاريات بتدي تقريبا 24 فولت. حنسوي لها سبارك، حتحط الموجب مع الموجب والسالب مع السالب في سرعة شديدة جدا، يعني بسرعة في 3 ضربات فقط، لا تزيد على 3 ضربات عشان لا تصير لنا مشكلة. طبعا انت شابك حساس الحرارة كمان، تقلب عشان تعرف لو والله لا يقدر سخنة البطارية ولا شيء تحطها، يكون عندك كونتينر آمن تحطها فيها وتقفل عليها في ناحية انه لو والله يقدر، او يكون عندك موية مالحة في المكان او طفاية حريق على الاقل، على اذا تبى تسوي الحركة هذه. طبعا هنا درجة الحرارة الان زي ما انتم شايفين 100 كيف 100 اسمه شغال تمام. فahrenheit اوكي. درجة الحرارة زي ما انتم شايفين 25 درجة مئوية، درجة حرارة الغرفة. الآن حنصحي البطارية، السالب مع السالب والموجب مع الموجب. حتشوفوا السبارك اللي بيطلع، لازم تحاولوا تسووها بسرعة شديدة جدا لأن العملية خطيرة ما هي بسيطة يعني. طيب تشبك السالب مع السالب اهو، تدي الموجب مع الموجب. هنقلب البطاريات كده عشان تشوفوا معايا، برضو يكون سيفتي. خلي دائما المكان بعيد عليك، ما هو جاي جهتك، خلي المكان قدامك نظيف بعيد عليك، جنبك وسائل السلامة كلها. الآن هنشبك الموجب مع الموجب. طبعا أنا تجربة 24 منها تصحي البطارية ومنها تشحنها مرة واحدة. فهذه الفكرة اللي أنا سويتها ونفعت معي الطريقة. 1 2 3 تمام. شفتوا السبارك اللي طلع؟ ممكن نديها واحدة ثانية برضو. هنا في واحدة ما هي شغالة، هذه برضو ما هي شغالة البطارية. حوريكم كيف برضو نصحيها. الموجب مع الموجب والسالب مع السالب عشان لا تخرب المديول اللي عندك. 1 2 3 تمام. بيطلع سبارك خفيف جدا. احيانا ممكن السبارك يكون عالي. اول حاجة نقيس درجة الحرارة عشان نتأكد انه احنا شغلنا سليم. اول حاجة نتأكد من درجة الحرارة. نتأكد من درجة الحرارة أول مرة. بس أنا معايا المالتي ميتر بيعلق، معليش شغال من أول 26 25 كويسة إن شاء الله البطارية تكون صحت. الآن نقيس الفولتية دي سي فولت. هقفله أحسن عشان يصير له ريستارت، ناخذ قراءة دقيقة. هنقيس الموجب مع الموجب والسالب مع السالب. 1.239. شفتوا الفرق؟ 1.239 أول ما كان فيها أي قراءة. طيب هنشبكها برضو على لود، نتأكد 100% إنه البطارية شغالة وسليمة وما في منها أي مشاكل. إحنا الآن عملنا لها إعادة تهيئة. بس أنا المشكلة ما حنقدر نشبك هذه هنا. تمام، نشبك هذه هنا. طبعا لو تبى تشحنها بعد ربع ساعة تقريبا، ربع ساعة من إعادة التهيئة. الآن زي ما انتم شايفين الموتور شغال ما في منه أي مشاكل. حنقيس الفولتية
ثابته وحلوه ما بتنزل على طول، 1.288 1.288 ما بيصير لها دروب داون. هذه عمليه يسموها ريكونديشن. انت بتسوي زيرو ميموري، يعني بتقول للبطاريه انسي الذاكره القديمه وهذه الذاكره الجديده الموجوده عندك. اتمنى يا شباب تكونوا استفدتوا من الفيديو، وتابعونا في الفيديوهات الثانيه. شكرا لكم.